بعض الحملات هكذا جات، وانا على بالي باللي البوسبير تقف وراءها بشكل او باخر. صفحات كثيرة يعني تسيء الي وماشيين في هذا الامر يعني على اساس انهم جزائريين. هذه الاعيب المخزن دوكا عدنا نعرفوها. يعني انايا عندي هذه المعركة تاع المروك، شكون هو الجزائري بن امو اللي يعترض؟ شكون هذا الجزائري اللي راه معترض على اننا لا نرد على بوسبير؟ شكون هو؟ شكون هذا الجزائري اللي راه يتعرض لي انا ويتعرض لدومير ولا يتعرض لاي واحد يتصدى للمخزن في هذه الحملة؟ صفحات ذبابيه تابعه للمروك، يعني دائما مازالوا يخدموا بنفس الاسلوب تاع يتقمصوا الشخصيات تاع الجزائريين ويتكلموا على انهم جزائريين كما.